مرحبا من جديد في الجزء الثاني من درس la rotation d'un corps solide autour d'un axe fixe. غادي نكملو على الدرس وغادي ندوزو لا بارتي دابا ديال موفمون سيركولير يونيفورم، حركة دائرية منتظمة. فوقاش كيكون ما معنى بعدا هاد الحركة الدائرية المنتظمة؟ يعني كتبقى عندها نفس التسارع او نفس مثلا الا كان الجسم كيقطع 1 سنتيمتر في 1 سكوند كيبقى دائما كيقطع 1 متر في 1 سكوند، يعني كتبقى منتظمة، نفس السرعة كتبقى ثابتة. ولكن هنا نقراو التعريف on dit que un corps solide est en mouvement uniforme فوقاش si oméga est constant le mouvement devient périodique. فقط إلا كانت عندك دونك كيكون عندي واحد لو موفمون سيركولار يونيفورم ثابت ولا منتظم فوقاش seulement si oméga la vitesse angulaire constant، فقط إلا كانت عندي اوميغا كونستون. يعني ما معنى اوميغا كونستون؟ اوميغا كنعرفو اوميغا كتساوي دلتا تيتا تغير الزاوية مع تغير الزمن. يعني إلا كان تغير الزاوية مع تغير الزمن كيبقى ثابت فهذا يدل على أن حركة القرص تبقى ثابتة فقط، هذا هو الشرط الوحيد. إذا كانت كتبقى ثابتة يعني أن دورة كاملة، القرص كيدير دورة كاملة في نفس المدة الزمنية، بحال مثلا عقارب الساعة، عقرب الثواني كيدير دورة كاملة حول الساعة خلال 60 ثانية. دورة كاملة إلا بغينا نحسبو المحيط ديال الدورة، المحيط ديال الدائرة هو 2 بي ار. عقلوا عليها، محيط الدائرة ديما كيساوي 2 بي ار. المدة اللي غادي نحتاجوها هي لا بيريود. لا بيريود سمو هو الرمز ديالو هو تي ماجيسكول. دونك باش ندير دورة كاملة 2 بي ار مقسومة على تي، ولكن 2 بي ار راه مسافة، حنا سمو خصنا غير لونغل، دونك ار نقلعها. وي حنا بغيت غير الزاوية اللي غادي يقطعها القرص، الزاوية يعني دورة كاملة شحال فيها 2 بي، فيها 360 درجة. دونك 2 بي يعني عقرب الساعة كيقطع واحد الزاوية، عقرب الثواني كيقطع واحد الدورة كاملة، الزاوية اللي كيقطعها هي 2 بي 360 مقسومة على تي. دونك اوميغا غتولي عندها قاعدة جديدة، اوميغا تساوي 2 بي على تي. هذه هي القاعدة الجديدة بالنسبة للموفمون سيركولار يونيفورم. حتى يكون عندي هذا الشرط موفمون سيركولار يونيفورم سافو دير بأن اوميغا تساوي 2 بي على تي، بحيث تي هو لا بيريود، كيكون بالسكوند، كيكون بالثواني. مزيان، نقدر منا نخرج من هذه القاعدة. يعني في هذا الدرس خصكم تعلموا تلعبوا بالقواعد، ما كاينش شي حاجة اللي يعني فيكس. هنا هذه القاعدة رقم 7 تقدروا تخرجوا مثلا من الدور تي، طلعوا هذه الفوق اوميغا تنزل. ديما الشرط اللي قلت لكم، اللي كيكون لتحت يطلع الفوق، اللي الفوق ينزل لتحت. اذا غتولي هي 2 بي على اوميغا تساوي 1 على اف. شنو هو اف؟ هو الفريكونس، تردد فريكونس، كيكون بالهرتز، حيت الوحدة ديالو هي 1 على السكوند. المهم عقلوا عليه، هو الفريكونس الوحدة ديالو كتكون بالهرتز. إذا حركة دورية موفمون بيريوديك ملي كيكون عندي موفمون سيركولار يونيفورم، لا بيريود ديالو تي كتساوي 2 بي سور اوميغا ولا 1 على اف، بحيث اف هو لا فريكونس اون هرتز و تي ماجيسكول هي لا بيريود اون سكوند. مزيان، كاينه واحد الملاحظه، واحد الخطا شائع باش ما تبقاوش ديروه، حيت كاين بعض التلاميذ كاين حتى بعض الاساتذه ملي كيقول لك انه موفمون سيركولار يونيفورم صافي دير لا فيتاس خصها تكون كونستون. نو، لا فيتاس في ديبون دو غايون، حيت هضرنا من قبل قلنا في كتساوي ار اوميغا، يعني شحال ما تزاد لو غايون ولا نقص لو غايون كتغير لا فيتاس. نعطيكم مثال حي هانتوما باش تفهموا. مثلا راني في هذه النقطه عندي واحد القرص في حاله دوران حول محور ثابت، ها هو المحور الثابت. غناخذ واحد النقطة ام هنا وواحد النقطة ان هنا، هادو داروا بواحد الزاوية ولاو هنا ان واحد ام واحد، قطعوا واحد الزاوية تيتا. دابا واش هاد النقطة ان و ام عندهم نفس السرعة، نفس لا فيتاس لينيير في؟ نو. علاش نو؟
حيت إلا جيت نحسب دابا أوميغا غندير هي دلتا تيتا مقسومة على دلتا تي. دلتا تيتا غتبقى نفسها بالنسبة ل M هي تيتا وبالنسبة ل N هي تيتا، راه نفس الزاوية، دونك أوميغا كتبقى كونستون سواء بالنسبة ل N ولا بالنسبة ل N ولا بالنسبة ل M. ولكن في ملي غادي نجي نحسبها غادي ندير R1، هذا نسميه R1 من لهنا، وهذا نسميه R2. بالنسبة ل Vn غادي ندير R2 أوميغا، وبالنسبة ل Vm غادي ندير R1 أوميغا. أوميغا فيكس، R كيتغير دونك حتى لا فيتاس كتغير واخا موفمون يونيفورم، دونك في ما كتعطينيش بأن لو موفمون اي يونيفورم. شكون اللي كيعطيني الموفمون يونيفورم؟ هو لا فيتاس أونغولار، هو أوميغا. وشحال ما تزاد لو غايون شحال ما كتزاد، هادي عقلو عليها، عقلو عليها مزيان، شحال ما تزاد لو غايون شحال ما كتزاد لا فيتاس لينيير، والعكس صحيح، شحال ما نقص عاوتاني شحال ما كتنقص لا فيتاس لينيير. دونك في هاد الملاحظة la vitesse linéaire V ne permet pas d'étudier la nature de mouvement car dépend de rayon R. وهنا عطيتكم لا فريكونس، هادي مزيانة واحد الملاحظة بغيت نقولها لكم. نمشي معكم غير بالملاحظات في هذا الدرس باش تفهموا، وقفوا الفيديو غير بشويه عليكم، ديروا شي ملخص باش هكا تضبطوا هاد القواعد، حيت القواعد بزاف كيتحط لك التمرين ما كتعرفش اش من قاعده تطبق. اف فريكونس قلنا كيساوي 1 على تي، هو مقلوب الدور، ولا درنا مقلوب الدور يعني غتولي المقلوب ديال هذه هي اوميغا على تي، المقلوب ديال هذه قلتها لكم ولكن راه ما شفتوهاش في الفيديو، المقلوب ديال هذه لا فريكونس. اذا الا قلبت تي غادي نقلب حتى هذا باش نقلب حتى هذا، هي اوميغا على دو بي. مزيان. ولكن كاينه واحد لا غولاسيون وحده اخرى غتبقاو تلقاوها في التمارين، هو لو نومبر دو تور. الفريكونس هو عدد الدورات، نومبر دو تور ديفيزي باغ دلتا تي. شحال كندير من دوره في الثانيه، شحال من دوره في الثانيه كتعطيني لا فريكونس. صافي عقلوا عليها، عدد الدورات في الثانيه، عدد الدورات مقسومه على الزمن باش كتعطيني نومبر دو تور باغ سكوند، صافي كتسمى هذيك هي لا فريكونس. دابا غادي ندوزو اخر فقره في هذا الدرس، هي لي زيكواسيون اورير. لي زيكواسيون معادلات الزمنيه، زيكواسيون اورير. لي زيكواسيون اورير كاين جوج ديال الانواع، كاين اون فونكسيون دو. الان سوف نمر الى الفقره الاخيره، لي زيكواسيون horaire de mouvement. كاين دو تيب، كاين en fonction de l'abscisse angulaire et en fonction de l'abscisse curviligne. غادي نبداو بالابسيس curviligne. مثلا لا خدينا فواحد لو كور en rotation autour d'un axe fixe، غادي ناخدو لي فالور ديال لي زابسيس كورفيلين en fonction de temps، وغادي نسجلوهم انطلاقا من اس زيرو، بحيث اس زيرو مثلا اعتبرناه ما كينطلقش من الصفر، اس زيرو عنده قيمة، فغنلقى واحد الدالة تآلفية ايكواسيون افين. ايكواسيون افين، هذه الدالة التآلفية تكتب دائما على شكل اف لإكس يساوي اx زائد b. يعني هنا باش نخرجو هاد ا المعامل الموجه ولا لو كوفيسيون ديريكتور اي لابسيس ا لوريجين ولا لوردوني العفو لوردوني ا لوريجين. لوردوني ا لوريجين هو الارتوب عند الاصل، يعني هو اس زيرو. اما بالنسبه للمعامل الموجه خصنا ناخذ جوج نقط، مثلا ناخذ النقطه ا وناخذ النقطه ب. النقطه ا غيكون عندها اس ا وغيكون عندها اس بي، عاوتاني النقطة أ غيكون عندها اللحظة تي أ واللحظة تي بي. فغادي نمشيو نحسبو لو كوفيسيون ديريكتور أ، نديرو اس فينال ناقص اس إنيسيال ديفيزي باغ لو طون فينال ناقص لو طون إنيسيال. هادي كتفكرنا بدلتا اس ديفيزي باغ دلتا تي اللي هي أصلا في، دونك أ هو في. اف لإكس، اف لإكس توجور هداك الشي اللي كيكون في الأورتوب هو اف لإكس، دونك هنا غادي نديرو اس دو تي égal
لقيناها هي في اكس كيكون اللي كيكون في الاوفسول، يعني هذا ديما هو الاورتو، اكس هو الاوفسول يعني في فوا تي، زائد لوردوني ا لوريجين هو اس زيرو. وحنا لقينا ليكواسيون اوغير دو موفمون ا اوريجين دابسيس كورفي، صافي. اس دو تي كتساوي في تي، هادي ماشي في دو تي، زائد اس زيرو. من بعد دابا خصني نعرف واحد القضيه، كيفاش انني نتعامل مع هاد ليكواسيون اوغير. يكفي انني نلقى لا فالور ديال لا فيتاس ونلقى لا فالور ديال اس زيرو، صافي كنكون خرجت لابسيس كورفيلين اس دو تي، ولا خرجت ليكواسيون اونغولار، ليكواسيون اوغير اون فونكسيون دو لابسيس كورفيلين. فقط خصني نخرج في و اس زيرو نجبدهم من التمرين، صافي ساليت. من بعد كيمكن لي انني نحسب اس في اي لحظه عبر الزمن. نشوفو دوزيام تيب ابسيس اونغولار، نفس الشيء اونغولار. بار اكزومبل هنا غادي نعطيكم المثال الثاني، يعني الداله غادي تكون ماشي افين، غتكون لينيير، كتبدا من اصل المعلم، داله خطيه. وهنا غندير تيتا دو تي، هنا غتكون عندي تيتا زيرو اللي كتساوي اصلا زيرو، وهنا غيكون عندي الزمن. دونك الداله الخطيه تكتب على شكل اف ل اكس يساوي ا اكس. اف ل اكس هو تيتا دو تي، ا و اكس هو الزمن تي، بحيث ا هو لو كوفيسيون ديريكتور، المعامل الموجه. المعامل الموجه كيفاش كنحسبوه؟ دائما ناخذ جوج النقاط ا بي، هذه غادي تكون عندي هي تيتا ا، هذه غادي تكون عندي هي تيتا بي. نفس الشيء بالنسبه للزمن تي ا تي بي. ونمشي نحسب، يعني عندي تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال سوما على تي بي ناقص تي ا. هذه إلا لاحظتو عاوتاني هي دلتا تيتا فينال ناقص انيسيال على دلتا تي اللي كتمثل اوميغا. وفي هذه الحالة نكون لقينا ا، فغادي نمشي نعوض هنا تيتا دو تي تساوي اوميغا تي. ما كاينش هنا زائد شي حاجة، ما كاينش زائد تيتا زيرو، حيت تيتا زيرو كتساوي صفر. ولكن كان خدينا مثلا المحور ماشي بحال هذا الشكل، غتكون عندي واحد تيتا زيرو، فغادي تخرج لي في هذه الحالة غتخرج لي ليكواسيون لوغير تيتا دو تي تساوي اوميغا تي زائد تيتا زيرو. في كلا الحالتين يكفي استخراج اوميغا واستخراج تيتا زيرو باش نكون ساليت، نكون صافي خرجت ليكواسيون اوغير. هذه غادي نوريها لكم في التمارين، كيعطيونا دي كونديسيون انيسيال وحنا كنحاولوا اننا نتعاملوا معاهم. غادي ندوزو لابارتي الثانيه. كما شرحت لكم هاد الاوراق غادي نصورهم من بعد، يعني فيهم الشرح. هنا عطيتكم ليكواسيون دو لابسيس كورفيلين، وهنا عطيتكم عاوتاني ليكواسيون اونغولار، ليكواسيون اوغير اون فونكسيون دابسيس اونغولار تيتا دو تي، وعطيتكم الامثله نفس الشرح اللي شرحت لكم عاد. هنا عطيتكم ريزومي ديال كاع القواعد اللي درنا في هذا الدرس. اول قاعده هي لا غولاسيون اونتر لابسيس كورفيلين اي لابسيس اونغولار، اس كتساوي ار تيتا. من بعد كاين لي غولاسيون ديال لي فيتاس موين دلتا اس على دلتا تي و فيتاس انستونطاني. كاين لا فيتاس اونغولار دلتا تيتا على دلتا تي، وهذه كنخدموها في اي حاله يعني موين. وهذه حتى يكون عندي الشكل تيتا زيرو تيتا اي زائد واحد. وهنا تقدروا ديروا غير تيتا بلا ما ديروا تيتا زيرو، تيتا اي زائد واحد تيتا اي ناقص واحد مقسومة على جوج طو، وطو هي المدة الزمنية الفاصلة بين تسجيلين. كاين عاود لا غولاسيون اللي كتجمع ما بين لا فيتاس لينيير ولا فيتاس اونغولار، في كتساوي ار اوميغا بالوحدات. عقلوا على الوحدات، هادو مهمين بزاف غينفعوكم في التمارين. لا بيريود كيساوي دو بي على تي ولا واحد على اف، والمدة الزمنية على عدد الدورات. لا فريكونس كيساوي اوميغا السرعة الزاوية على دو بي ولا واحد على لا بيريود ولا النومبر دو تور على دلتا تي. اوميغا عاود لا فيتاس اونغولار دلتا تيتا على دلتا تي ولا دو بي على تي ولا دو بي في النومبر دو تور على دلتا تي. هادو مهمين للتمارين بحيث سا ديبون بلي دوني اللي كيعطيوك في التمرين شكون هي اللي تنفعك. كاينه واحد الحاجه اخرى في هذا الدرس، بعض المرات كيعطيوك ليكواسيون اوغير اون فونكسيون دو اس وكيقول لك جبدها لي اون فونكسيون دو تيتا ولا الاكس. باش تدوز من هذه لهذه يكفي تقسم على ار
وباش تدوز من هادي لهادي يكفي الضرب في ار. كيفاش هادشي؟ كنعرفوا اس كتساوي ار تيتا، و اس زيرو حتى هي غتساوي ار تيتا، و في كتساوي ار اوميغا. الا بغيت نجبد دابا من هادي نجبد تيتا، هذا ار نديه للجهه الاخرى، راه ضرب يولي قسمه، يعني اس على ار كتساوي تيتا، اس زيرو على ار كتساوي تيتا زيرو، و في على ار كتساوي اوميغا. يعني لاحظوا اس و اس زيرو و في كلهم هاد العناصر بثلاثه قسمتهم على ار، لهذا قلت لكم باش تدوزوا من هادي لهادي قسموا على ار، والعكس صحيح، عاود خصكم تضربوا في ار. اذا هذا هو الدرس ديال الاولى بكالوريا روتاسيون دان كور سوليد اوتور دان اكسو فيكس. فيه شي قواعد اللي ما غاديش تلقاوهم في الدرس وما غاديش ديروهم في القسم، تلقاوهم غير في التمارين، لهذا درس مهم. غادي نزيدو ان شاء الله حصه اخرى ولا فيديو اخر ديال التمارين التطبيقيه، ونتمنى يكون نفعكم هذا الدرس. بارطاجيو مع صحابكم، وهو هذا حتى الفيديو القادم ان شاء الله.